علي صوتك. اسمع. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من أيوه من علق. علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. لا طيب. كلا كلا إن الإنسان رآه استغنى إلى ربه رجع أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا إن كانت عند ناصية كاذبة خاطئة سندعو نادية سندعو الزبانية كلا لا تطعه ويكف الطير. خلاص أنت قريتيها وأنا عايز أقرأ. وبعدين أنت أمشي شوفي في الموبايل القراية الصح حقك. خلاص؟ أنا ما عندي موبايل هنا في محل الآن. الموبايل ما برسل لك بالبلوتوث انا. هو برسل عليك بالبلوتوث. انا لا بتاعي باصة وأنا ما عندي. يا اخي عندك تليفون ولا عندك تليفون؟ خليه يقرا لك كده. خليه يقرا خلاص لك. يرسل لك. هاي خلاص ها. انا بقرا لك القرايه دي وانت بعدك احفظيها بنفس الطريقه اللي انا برسلها لك. خلاص؟ اتفقنا؟ يلا لكن توعديني انك تسجليها ترسلها لي انا برسل لك عشان اعرف انك انت حفظتيها ولا ما حفظتيها. طيب. الان انا بسجل الصوره دي اللي انت قريتيها. هي اسمها صوره أنا ما عارفة أنت قلت لي تقول علي. اسمها صوره العلق. العلق. اسمها صوره شنو؟ العلق. ودي اول صوره ربنا نزلها. دي اول آية نزلت. اول آية ربنا سبحانه وتعالى نزلها على سيدنا. اسمع كلامي. اسمع الكلام انت. اول سورة من القرآن نزلها ربنا على سيدنا محمد عليه الصلاة السورة والسلام. دي. سورة شنو؟ سورة العلق. سورة هناك سورة كده بتنفع شوية كده دي. خليه يقرا لك. لكن هي قصيرة شوية كده دي. لكن ما متذكرة. اسمها ما متذكر اسمها؟ ما متذكرة اسمها. حافظها؟ خلي لك كده يقرا لك. طيب خلينا من الصورة دي بعدين حنعرفها كويس. الآن نحن أنا حقوم أقرأ لك سورة شنو؟ سورة العلق. قرايتك أنت يعني ما شاء الله سمحة، لكن ما كلها، فيها بعض الكلمات كده دايرة شنو؟ دايرة تصحيح. فأنا بقوم بقرأ لك قراية تعليمية كويس؟ عشان لما تسمعها بعدين تقوم تحفظها بنفس الطريقة اللي أنا قريتها. اتفقنا؟ اتفقنا؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم. تقوم تحفظي بنفس الطريقة اللي أنا قريتها. بس صوتك كده شوي ما مشكلة. أنا ما قصد الصوت. وريك أنا ما قصد الصوت. أنا قصدي أقول لك شيء. صوتك كده يشبه شوية كده صوت المسجل. قاعد تسمعي وين؟ هاي يعني مسجل هنا في الأوضة. في البيت مش؟ يشبه صوت المسجل. يمكن يشبه صوت المسجل في البيت. تعالي قريب. تقومي تحفظي الصورة دي بنفس الطريقة. مش بنفس الطريقة اللي أنا قريتها. يعني قراءة تكون صح. أهم حاجة أنت
انت تقري طريقتك تعرف لها خلاص. يمكن ما تعرفي تقري زي قرايتي انا، لكن راجعي الكلمات اللي انت بتقوليها كويس، لو في غلط اصححيها من القراءه اللي انا قريتها. بس ممكن كده اقول لك سورة ثانية ما هي خلاص.